بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والأرض وما طحاها فجورها وتقواها. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. بسم الله الرحمن الرحيم. والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها